السلام عليكم خوتي العزاز، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين هانيين الصحيحة؟ كل صباح وانتم على خير وبخير، ما ناقصكم حتى شي خير. ايوا اختكم فاطمة صبحت معاكم بعد ما جات من عمل. اخوتي نقيت هاد الفويلات، مشينا للعمل اخوتي ما خدمناش. حنا خدامين داك، جيت نوضح لكم، حنا خدامين في ديك الشركة ديال طرابو كوميكسيان في سميتو في مارتين. خرجوا علينا خوتي واحد الاشاعة ما كايناش، والله ما كاينه، حق الله العظيم ما كاينه يا خوتي الحبايب. كي قال الاول ربي يقول الشهادة لله، ما كنجي لا مع هذاك ولا مع هذاك. المهم الراجل يعمر سلعه، راجل طيب، ما صراحة راجل طيب، واللي طلبتو له كيأديه لك، واللي طلبت منه شي ماشي لعند شي عائلة كيقول لك واخا ما كاين مشكل. الصراحة الله انا شحال مرة وانا نطلب له، طلب شي عندي ما نشوفه حتى قال لي سير، عطاني 4 ايام. صراحة مشيت للرباط طلبت له، قلت له عمتي طاحت مريضه، مشيت عطاني عطله ديالي سيمانه. وهذا الراجل اخوتي ما شايفين حنا منه غير خير الصراحة الله. وخرجوا بواحد الاشاعات كيقولوا فيها التحرش ما فيها، والله اخوتي ما كاين شي حاجة. انا هذه دابا 3 سنين وانا معاه، حنايا الناس ديال معبر سبته اللي كنا خدامين في، كنا خدام معيش سميتو، كنا كنخرجوا الحوايج، كنخرجوا، كنا خدامين واقفين شاربين بها، قرينا ولادنا الصراحة بها، اللهم لك الحمد. الناس سدتك الباب، ربي حنا واحد الباب، وسيدنا عاوتينا الله ينصرو هو اللي حنا عاوت هذا الباب هادي. نتمنى الله سبحانه وتعالى يعطيه صحيحته ويعطيه شي صحة جيدة ويخليه لنا. عطانا هاد الخدمة هادي، جا الدعم لكلشي، اللي بغى اللي زعما يبغى يدخل نعطيه الدعم. الشركات كاينين بيخلصوا حتى شي حاجة، بحال المنظمة الاجتماعي فابور، الله ينصر سيدنا، حلوا لنا الباكا فابور، الله ينصر سيدنا وينصر جميع. المهم هاد السيد دخل زعم ودخل الاول، دخل 400 الناس، كاينه اكثر يا خوتي مطلقات، قسما بالله الاكثر مطلقات وعندهم اليتامى. كيجيب الله انا المراة مزوجه وعندها الراجل، وهي مزوجه ونقول عندها الراجل وعندها، ملي كنبقى نشوف كنقولوا لي هذيك راها عندها الراجل مطلقه، هذيك راه عندها الراجل ميت، الله. والنص مازال بلا زواج، مساكن بنات كبارين مخدمين كيخدموا على روسهم، ما كيوقفوا حتى شي واحد يعطيهم شي حاجة. والحمد لله بنادم كيخدم بصحته، كنخدموا بالصحة ديالنا وبالشرف ديالنا، مشرفين معظمين، حتى شي واحد ما يعملنا شي حاجة الصراحة ربي. كنخدموا نسا حنا بعضياتنا، كاين الرجال كيخدموا في البريسه والنساء كيخدموا تا هما في البريس. المهم الرجال اللي كيخويو الرموكه كيجيبوا لنا الشكاير، حنا كنخويوهم على يدانا حنا كلشي. والله اخوتي داكشي اللي قالوا جديد ولا انا بعدا ما شفت شي حاجة، والله ما شفت شي حاجة. واللهم لك الحمد خدامين. خرجوا علينا هاد الاشاعة، كان ما كان تحرش ما تحرش، وحشوم على هاد الهضرة يقولوا هادشي ويهضروا على الناس الاخرين اللي باقي مساكن ما خدموش. والله اخوتي الا باقي الناس في الانعاش ما خدموش مساكن هنا عندنا، والناس ام الديوانه باقي ما خدموش. بعدا اختي هي الاولى، بعدا اختي معايا كتدخل معايا الديوان والله ما خدماتها، ها هي جالسة في الدار هادي نعيمه والله ما خدماتها، عيات ما تدفع وما عيطولاش. وخدموا الحمد لله خدامين. ودابا زاد الناس تبارك الله، دخل الناس شهر واحد دخل تبارك الله، عرفتي شحال دخل 400، المهم كت 400 ولا شحال، كت 500 ولا شحال، المهم دابا وصلت 700 طالعين 800. اللهم لك الحمد، واكلين شاربين كاسيين بها وليداتنا، كاريين بها، اللهم لك الحمد. الا خرجنا نتساراو بها، اللهم لك الحمد، خدامين بالصحة ديالنا والفضل الله سبحانه وتعالى وتسيدنا وهذا السيد. ما نكروش الخير حنايا، ماشي ناكلو حنا ولاد الحرام نكرو الخير، اللهم لك الحمد. وخرج علينا الاشاعات اخوتي، وخرجنا طلعنا. ودافعنا على حقنا، وجاو الصحافة لتما، طلبنا الصحافة جاو لعنا وقلنا اللي كيتقال قلناه، قلنا غير الحقيقه، ما قلنا حتى شي حاجة كذوب. وعلاش هاد الناس غادي يحاربونا؟ حنا خدامين على وليداتنا، هما كيحاربونا، باغي يقطعوا لنا رزق د وليداتنا. فين نمشي نخدموا الا ما خدمناش في الشركات؟ فين نمشي نخدموا؟ والله اخوتي الا جمعت الناس بزاف، الناس كانوا في الزنقة مسيبين، تجمعوا راهم معانا، والناس مراضين اخوتي الا معانا، قسما بالله الا مراضين نفسيين الا معانا. وهيدا قابل عليهم وساكت وكيدير الخدمة غير اللي على قودم، وكيجي عندنا كيقول شوف والله وتعدت على شي وحده، قال لي ما كاين شي واحد اللي كيحكم من غيري انا، اجي قولوها لي، قولوا لي الحقيقة، قولوا لي كل شيء. والصراحة كيعملنا الحق، الا كانوا متفاهمين كيصالحوا بعضياتهم. بصح الا عمل شي حاجة بنادم، الا عمل شي حاجة ما بغاش يحشم، كيعملوا الانذار الاول والانذار الثاني والانذار الثالث الانذار الرابع، فعلا غيخرجوا مني وطلعت. منين يخرجوا يقولوا ودي راها كاينه الحاجة الفلانية وكاينه وكاينه وكاينه، ما كاين حتى شي حاجة. شنو نقول اخوتي؟ داك بنادم اللي كيكون خلي شي دراوش يخدموه، كيكون شي مفرعن، ملي كيطلع تما كيجبر ما كيعجبوش الحال، وهادوك هما اللي كيخرجوا وكيديروا الاشاعات، كيمشيو لعند الناس اخرين ويبرمجوا ويديروا هضره ما كايناش ويعمروا ويصافطوا في الفيسبوك، وصلت البرنامج، وصلت الراي العام، وصلت شنو عاملين اخوتي؟ حنا خدامين على وليداتنا، ما دايرين حتى شي حاجة. وديرنا طلعنا درنا المظاهرة، قلنا كالسياق ودرنا المظاهرة، والفيديو ها هو دابا نحطو لكم اللي خرجنا فيه. ايوا اخوتي الحبايب، واللي نتفرج عليكم قلب والله العظيم صراحة الله خدامين، اللهم لك الحمد. وبنادم يجي واحد يقطع لك الرزق ديالك، دو الرزق د وليداتك، فين غادي نمشي؟ كالسياق ما فيها والو، كان فيها سبته بلعوها، حلونا الشركة. ونتمنى والله سبحانه وتعالى كاين الشركات اخرين كيحلوا ويدخلوا الشباب، ودخل الشباب في الخياطة، بنادم يدير التكوين، راه كاين الخياطة يدير التكوين ويدفع الشهادة ديالو وكيعيطوا له. لابادوره كتعصر. شنو خصك؟ خصك فول؟ هزه هزه. ايوا خوتي بعد ما قطعت هاد الفويلات غنديرهم هنايا ونعصر عليهم شوية ديال الليمون ونغسلهم ونديرهم نفورو، كنقولوا حنا نديرهم مرفزين. كيفاش مرفزين؟ ديروا لنا j'aime، وقولها قولها وهيدا، قول لهم شوف فيهم، قول لهم ديروا لنا j'aime، قول لهم ديروا لنا j'aime، قول لهم كنشكروكم. لابادوره سهلة تاجي، قول لهم كنشكروكم بزاف، قول لهم كنشكروكم المشاهدين. ها بعض ديالنا المشاهدين، ماجي ماماك، ماما كما كايناش في الدار المشاهدين، وكتجيبوا لها عندي كيطلعوا محمد سعيد عندها شي شغل بغا مشات تقضيه وكيوانسنا. دابا راه معايا هنايا. ايوا هادشي اللي كان اخوتي الحبايب، قلت لكم كلشي، قلت لكم الصراحة والله ما كاين شي حاجة كذوب. ايوا اللهم لك الحمد. دابا ما كايناش السخره هاد السيمانة، ان شاء الله ما نخدموا، عطانا سيمانه د العطلة. دابا هاد الفيديو غنحطو معطل، مع كنت عيانه شوية، حنا درنا نهار الاثنين درنا المظاهرة وهضرنا على حقنا، وحنا وصلنا ال message ديالنا. ان شاء الله اللي سمعوه يديروا منه، وهذه هي الحقيقة. دابا عطينا السيمانة العطلة، الله يكثر خيره، قالنا سيروا سيمانه ونجلسوا مع وليداتنا ونخدموا اللي ما مخدومش، وندوروا ان شاء الله معنا حتى الثلاثة الماجي ان شاء الله عاد نخدموا. اللهم لك الحمد، الفضل من عند الله، خدمة مشرفة الحمد لله، اللهم لك الحمد. بنادم مالو ما يقولش الحقيقة، علاش غنكروا الخير؟ ربي عطانا واحد الحاجة، واحد الحاجة كي قالوا ما شافوها عينين ما خدموها يدين، اللهم لك الحمد. ما قرينا لا ما قرينا خوتي، وربي جبنا هذا الفضل، الثمن مزيون اللهم لك الحمد، كلشي مزيون. وعلاش هذا بنادم ينوض يحاربك على هذا الشيء هذا؟ علاش ينوضوا؟ خوتي، نوضوا. حتى دابا كاين الدعم. الا قالوا لسيدنا خصنا الدعم وغنخدموا الناس قد والقد، ينوضوا اخوتي ويحلوا الشركات. مارتين كامل الشركات باقي مسدودين، كاينين الشركات هنا الحمد لله في كاستياخو. ان شاء الله غادي نهودوا، نتمنوا ربي سبحانه وتعالى يكمل علينا حتى هي غنهودوا. دابا نشاركها معكم. الا قربنا خوتي لحد الدار ما احسن، والله العظيم الا قربنا دابا كنطلعوا غير في الطوبيسات، وإلا قربنا ان شاء الله بحال والو غنركبوا في الطاكسيات ولا. المهم كنديرنا ال transport ديالنا، ال transport ديالنا كاين، الطاكسيات ولا الطوبيسات ولا اللي كان. ايوا الحمد لله. وهذا الشيء اللي كان اخوتي، وانا فاطمة ماشية معكم. ها هو اخوتي ديال الامورو. يجي واعرين الطريقة الفول عاوتاني، كل شحال الطريقات كاينين ديال الفول. درتهم داك النهار مع الطعام. ايوا دابا درتهم هيدا مرفزين، كنقولوا حنا مرفزين. partager، وبادر يقول لكم partager. وهذه الطورطيه نديرها اللي ما ياكلش يباون، كياكلوهمش، كاين اللي ما كياكلوش. ايوا خوتي كنديرو هيدا ونخليهم يتجمروا مزيان طويجن، يجي واعرين. وكنشكركم اخواتاتي داخل المغرب خارج المغرب، شكرا بزاف التعاليق ديالكم الزوينة اللي كديروا في حقنا، المشاهدة ديالكم اللي كتشاهدوا الفيديو. نتمنى تشاهدوا من الاول حتى الاخر. المعاونه ديالكم عاونونا خوتي، ما بقى والو. نتمنى الله سبحانه وتعالى اللهم منكم. ايوا ها الباون ديالنا هما هادم، خليهم يتجمروا هنايا مزيان. حسيت بلديه. كيجيو رائع. نمشيو على الطريقة هذه، هما كيتجمروا هنايا وانا كنحركهم، خليهم يحركوا. خصني ندير الطورطيه ديالي. ايوا نحط لهم الماكلة، اللي بغا ياكل يباوني يحط ياكل، واللي بغا ياكل الطورطيه. بدر شوما ايوا هذه هي الغديوه ديالي هذا النهار. نتمنىكم تقبلوا علينا فويلات مرفزين، الطورطيه اللي ما ياكلش فول. ايوا كل نهار ورزقو. شكرا اخوتي داخل المغرب وخارج المغرب، كنشكركم بزاف التعاليق ديالكم مزيونه في حقنا. وكنشاهد لكم اخوتي الفيديو، التليفون ما كيدخليش التعاليق. دابا نتوما ملي كتحطوا الفيديو ما كيبانليش انا في التليفون، كنبقى نقلب ونرجع للتعاليق ديالكم اللي عندي في الفيديوهات، وغندخل لعندكم وغنجبركم دايرين الفيديو بنهار ولا يومين ولا. كاين بعض الخوت ما بقاش كيطلع لي التعاليق ديالهم، ما عرفت علاش ما بقاش كيطلعوا لي فيديوهات ديالهم بحال الهام، ما عرفتش بدلت ال profil ولا ما بقاتش كتبان. المهم انا التليفون بقى يبين لي والو، بقى يبين لي لا عبدو، ما بقى يبين لي حتى كندخل التعاليق ديالهم اللي عندي في الفيديوهات، وعاد كنتكي عاد كنطلع الفيديوهات ديالهم. شكرا اخوتي وسمحوا لي، والله كاين بعد ما كنلحقوا شي وانا كندير المجهود ديالي، والله العظيم ملي كندير المجهود ديالي اي فيديو خصني اي واحد خصني ندير له حقه. كيدخل عندي كيشرفني انا خصني نشرفو وندخل عنده. وشكرا بزاف، السلام عليكم اخوتي الى الفيديو المقبل. هذا الفيديو هذا النهار، نتمنى يكون ظريف وخفيف على قلوبكم، نتمنى التعاليق ديالكم تكونوا مزيونين، والسلام عليكم اخوتي.